وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. معناتها في له بده يكون له ميزتين إذا بناخذ التعاطف الآيات، بده في أمر ونهي وفي معرفة. هي الروح، السيطرة والسيادة والقدرة على أن يقود الأمر اللي كلف فيه. نعم، حتى يكون جاهز لهي، بالإضافة إنه واقف على قدمين. أهم شيء تحرروا الإيدين، يعني في ظاهرة ظاهرة العمل بدها تكون إيدين حرة دائما. 2، وأعطاه حنجرة قابلة للتصويت. هي اللي من فوق الطفرة، إنه هذا من أي دليل تستقيل موضوع الحنجرة؟ الحنجرة لأنه حنجرة الإنسان قادر على كم نعمة. وهل كان قبل أن يستخلف غير قادر؟ قبل لا، من أصل الخلق لا. نعم، وضحت. يعني وصل حتى صار جاهزا، كان عنده حنجرة جاهزة للتصويت كامل. هون قال لك إني جاعل في الأرض خليفة. لاحظ، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. متى الملائكة شهدت بمعرفة أمامك، أكلوا هات قال لا هات. وهون في شوف نوع من التساؤل. يعني المفروض يعني إذا أنت عندك سكرتير ولله المثل الأعلى كويس وكذا وكذا، وأنت قلت له والله عاين فلان عطيه الإمكانيات، بتطلع فيه قال لك لا هذا، طيب أنا شوف أنا قديش كويس معك. شوف نوع من هون، يعني كمان لو كان إنه بدنا لنا، يعني إحنا بدنا. هناك احتمال آخر، إيه، وهذا موجود في تفاسير كثيرة. نعم. أن الملائكة لها تصور سابق أو تجربة سابقة مع مخلوق ما كان في الأرض. ليش رحتوا لبعيد؟ عم تحكي على شيء أمامها. الإنسان الوحيد البهيمة اللي هو بشر لساته، ما من نفخة روح ما حصل. فهذا البشر، ولا تنسى من يفسد فيها ويسفك الدماء. وبتعرف نحن إلى الآن إلنا أنياب، يعني الآن الإنسان كبشر هو إنسان نباتي لحمي، وفي لنا أنياب. دكتور، يعني أصل نظرية داروين التي قال بأولياتها لامارك الفرنسي أيضا تقول نفس التفاصيل، بس غفلت عن نفخة الروح. أنت تضيف فقط بمفهومك نفخة الروح، لأنه كل الشيء هلا أنا عم أقوله موجود في الطبيعة. أنا أقول نفخة الروح فقط. ونفخة الروح هلا أقول لك إنه ليش صعب يلاقوا. والحلقة المفقودة هي اللي عنها الحلقة المفقودة. نعم، رغم إنه أكل الدهر عليها وشرب، يعني نظرية داروين لا بس بقيت منها أجزاء تعدلت كثير. عم بحكي أن نظرية التطور من خلية إلى أن وصل بعقد المخلوقات والثدييات إلى آخره، هي ما زالت نظرية قائمة موجودة، لأنه الواقع يؤيدها. أما تقول لي إنه في شيء إنه الإنسان أصله قرد، لا. أما تقول لي إنه في شيء إنه الإنسان أصله قرد، لا. البشر هو فصيلة مع الأنعام من وجدت، وهو فصيلة من فصيلة الثدييات. الأصح أن نقول من كل دابة، وبث فيها من كل دابة. تمام، هو من هذه. نعم. البشر من هذه كل ما يدب على الأرض. نعم، والبشر منها، كما أن القرود منها، والبرمائيات نعم، من مخلوقات الله جميعا. نعم. يعني ما بنقول إنه الإنسان أصله قرد. هذا ما في برهان عليه. وسؤالهم إنه ليش الإنسان تطور والقرود ما تطورت؟ الجواب إنه الإنسان أصله بشر، الله نفخ الروح فيه صار إنسان. الله ما نفخ الروح بالقرود، ما نفخها في حدا غير بالإنسان. إذن هناك فرق بين البشر والإنسان؟ طبعا هناك فرق كبير. ما هو الفرق؟ الإنسان بشر متأنسن، بشر بعد نفخة الروح. الإنسان البشر كائن في عفوا، بس لنصحح العبارة. الإنسان هو بشر قبل نفخة الروح. نعم، بشر كان بشرا، فبنفخة الروح تأنسن كجنس بيولوجي يعني. نعم، بشر. نعم. طيب كيف نفهم الآية على ضوء ذلك التي تقول قل إنما أنا بشر مثلكم؟ لأنه عم يحكي على جنس الأولى أن يقول عم يحكي على جنس الملائكة. الأولى أن يقول إنما أنا إنسان مثلكم. يا دكتور، على راسي. كان الناس يجيون ملائكة وكان يعرفوا إنه هذول مو منهم. وعندما في نوح قال إن هو إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة. هلا رب العالم ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. هلا بيشوف مثلا
ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. الجنس يعني الحمل والولادة لم يمسسني بشر. على المستوى الفيزيولوجي البيولوجي البشر اللي هو كلية الطب البشري شو بتدرس؟ أجهزة الإنسان، المعدة والأمعاء والعظام وكذا مثل أي كائن ثاني. ماذا يقابلها؟ الإنسانية، العلوم الإنسانية. العلوم الإنسانية هي تتوجه إلى المجردات، التربية، علم النفس، علم الأخلاق، علم الاجتماع، علم الاجتماع والشعب والأدب. نعم. إذا هي اسمها علوم إنسانية، يعني خاصة بالإنسان، ليست علوم بشرية، يعني خاصة بالإنسان كمجتمع. طيب اسمح لي أن أعيدك إلى اعتراض الملائكة. أتجعل فيها من يفسد فيها ونحن نسبح ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. هذا النوع الاعتراض انه يعني انا كما افهمها انه هذا اللي عم يفسد وعم يقتلوا بعضهم وعم يقطع وعم يفترس، اختار خليفه ونحن نسبح ونقدس، ما يعني نحن معاجبينك، يعني بما معنى المسألة الأعلى. لكن جواب رب العالمين إني أعلم ما لا تعلمون كان جامعا مانعا، قال إني أعلم ما لا تعلمون. الله يعلم أن هذا الكائن سيتطور، سيصل إلى الفضاء، ويعلم أن هذا الكائن سينزل إلى قاع البحار. لا، سيعبد الله، ويعلم هذا الكائن سيعبد الله بمحض إرادته. الملائكة مخلوقين انه هيك نسبح بحمدك، ما عندهم إمكانية تصرف.